انا الاب ديك الولد اللي داوها في هذا الصباح، ما عارف شنو كاين، ما عرفناش شنو كاين. والولد راه نقي، ما عمل حتى شي حاجه، كيخدم على راسو مزيان، الناس كيعرفوه، داخل سوق راسو، تابع خدام على وليداتو، خدام كيبيع ويشري، ما كاين حتى شي مشكل زعما. وكنطلبوا من السلطة المحلية زعما تشوف الامور ديالو، الا ما كيعمل حتى شي حاجة يطلقوا ولادو، ما يخليش ولادو صارين معذبين ويبكيو. وتبارك المخزن ما كيظلمش. اي المخزن كان واحد الوقت ما كاينش الالات، اما اليوم كلشي ظهر، الانسان كيصبروه، كيعرفوا شنو عامل، بلا ما يديوه بلا ما يعذبوه. لا الاسم الحمد لله ما دي دابا وقيلا شي 10 سنين ملي دابا عنده ثلاثة وليداتو، ما كاين لا عدي ولا ما عمرهم قالوا شي مشكل، ما كيمشيش حتى مع، ما كيخلطش حتى بنادم اللي خايب، ما كيخلطوش، كيخلط بنادم اللي مزيان. ونطلبوا على الله يكون الحال ان شاء الله يطلقوه لولادو. السلام عليكم. بالنسبة لهذا ال campeonato اللي داز اليوم، راه داز من احسن campeonato في طنجه.